السلام عليكم. اليوم احنا في البلايستي تاع تيكا في 796 غادي باش نمشي لكازا. دونك كيف ما غادي تكونوا شفتوا القضيه مضبوطه واحد شويه اليوم، مي بون هذا ما كيمنعناش نديرو التيست ديالنا ندوزو واحد الوقت زوين المهم نديرو فيديو دايز هكذا. الوغ اليوم هي 796 عندنا في ليكول. اليوم ميم طون هي فيها لاتولي ديالي، دونك فضلت نقدمها لكم دابا هنايا باش تشوفوها قبل ما ندخلها لاتولي، لان غادي ندير فيها دي موديفيكاسيون، غادي نبدل فيها بزاف تاع الحوايج. دونك اللهم تشوفوها كيف ما هي قبل، وغادي نحاول نصاوب لكم واحد الفيديو باش تشوفوها من بعد كي ولات. عندنا موتور اون ال، دونك الموتور اون ال دوكاتي الا ما خفت نكذب هي بوحدها اللي كديرهم. دونك عندكم سيلندرات ها هما كما كتشوفوهم، واحد هكا اون فورم ديال ال، دونك 796 ولكن موتور ديال 803 سنتيمتر كوب، 87 خيل، دونك ديماراج الكتريك والمسائل. هنايا مبدلين لها هادو لي بو ديشابمون عندهم مبدلين، دونك هنايا دايرين اسيل اللي كيعطيو واحد الصوت واعر. بالنسبه للشاسي تاعها كما شفتوا الكادر توبولير من لي كادر اللي عزازين عليا، لان كيصبروا بزاف للسوقان اغريسيف، كيصبروا احسن من لي كادرو لي شاسي الاخرين. وهنايا عندكم لي زامورتيسور شوا، دونك شوا اللي كيعاونوها الصراحه بزاف وكيخليوها من احسن الموطور مانيابل في المدينه، هما والفريناج ديالها. هنايا عندكم مونوبرا، يعني رويضه شدها من واحد الجهه، من الجهه الاخرى ما كاين والو، وهادشي اللي مخلي هاد الموتور هذا واعر وزوون. دونك من ناحيه لي ديمونسيون ديالو، لي ديمونسيون عندكم في لا لونغور اسيدي دونك 2 متر و 11. لومباتمون يعني من البلاصه فين كتقيس الرويدات القدام حتى البلاصه فين كتقيس الرويدات اللور 145 سنتيم، و لا هوتور دو سال 80 سنتيمتر، يعني في الجلسه كتكون عالي ب 80 سنتيمتر. ابري انا هاد الموتور من بعد ليسي ديالي ومن بعد التصافير اللي سافرت به وشحال تاع الحوايج، الحاجه الوحيده اللي زعما ما عجبتنيش فيه هي الجلسه. او كنهضر على جلسه، كنهضر على الناس اللي طوال واحد شويه، دونك انا غندير قول متر 84 اللي كيفوت متر 70 متر 75 صراحه كيتعذب واحد شويه، لان كتكون جالس فيه كتكون جالس كي شي جرانه. دونك نضرب من ناحيه الفريناج هنايا لقدام عندنا دوبل ديسك avec des étriers Brembo à double piston في القدام. في اللور عندنا ديسك سامبل و étrier Brembo حتى هو ا سامبل بيستون، واحد البيستون اللي فيه. هادي زايد لها مولاها بزاف تاع الحوايج، بزاف تاع لي زاكسيسوار بلوتو اللي صراحه زوونين فيها، وحتى من ناحيه الصباغه اللي غادي نصبغوها غادي تطلع زوونه. دونك داير ليها بزاف تاع لي زاكسيسوار بايكرز، واحد لا مارك اللي ما كنتش كنعرفها، مي بون الا كتعرفوا عليها شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير. دونك عندك الكابيشون تاع ريزيرفور دويل، عندك الكابيشون تاع هادي الزيت تاع الفران، الزيت تاع الموتور حتى هي، البوان دوكراج تاع ديال الكادر ديال الشاسي. دونك سينو هو زيد لها مركب لها هاد المرايات هادو، وزيد لها بونيات ريزوما. دونك من ناحية حتى السوبور تاع البلاكا تاع اللور، السوبور تاع البلاكا تاع اللور ريزوما. دونك دي بياس سامبل اللي زاد ليها مي جاو معاها وما غيروش ليها من اللوك ديالها، مي طلعو زوين. عندك هادي الكاش بينيون حتى هو، دونك عندك هاد لابياس هادي الكاش بينيون حتى هو، و ريوس تاع لي كولاس
سينو من ناحية الكونتور. دونك هنايا اشنا عندنا في لي كومودو. دونك في لي كوموند البوطون ديال سميتو الكوب كورون، ديماراج هنايا. من هاد الجهة هادي عندكم الفار و لي فو دو اوفان لي فو دو كروزمون و لي فو دو روت. هنا عندكم لي كلينيوتون، كلاكسون، وهذا البوطون ديال لي مود. الوغ لي مود ما نقوليش انا بوطون مود، انا غادي نقول بلوتو بوطون تاع لي زوبسيون، ما فيها دي زوبسيون حنا غادي نشوفوهم دابا. تكون ندور الكونتاكت. دونك فوق كدور الكونتاكت الطابلو د بور ديالها. الوغ من ناحية الطابلو د بور لي فويون اللي عندكم هو الفويون موتور هنايا لي سينيالات. نوترال ديال بومور، فويون تاع الزيت، هنايا فويون تاع الفار، وهنايا فويون تاع ليسونس. ما فيهاش لا جوج ديال ليسونس، فيها غير فويون كتوصل للريزيرف. كيشعل هذا البوطون هذا يعني كيعطيك واحد التريب هنايا ديال شحال تمشيتي بلا ريزيرف. فوالا من بعد دونك كيف ما قلت لكم عندكم هذا البوطون ديال المود اللي كيعطيك بليزيور اوبسيون. هنايا راهم غادي يبانو لكم. دونك هنايا كيعطيك التريب الا كتنزلو لتحت، الساعه و توتال تاع الكيلومتراج. الا كتطلعوا للفوق كيعطيك الفولتاج تاع الباتري. دونك هنايا 13.1 فولت. كيعطيك الار بي ام هما لي تور مينوت. دونك اون فوا كديماري الموتور كيديماريو حتى هما. حنا غادي نجربو دابا نيت. طفي لي هاد العجب هذا لان فيه صداع بزاف. كيعطيك لا لومينوزيتي ديال ليكرون ديال الطابلو دبور، و الا بغيتو تكونتروليوها كتنزلو هاد البوطون هذا، كتنزلوه حتى كيعطيك شنو بغيتي. دونك هنايا هي نقصناها مينيموم ماكسيموم، دونك غادي نخليوها في الماكس وغادي نكملو. من بعد هنايا كيعطيك لي لاب لي تور. لي تور كاينين بزاف الناس كيديروهم في السيركوي، هادي بالنسبه للسيركوي، مي كاينين اللي كيديروهم مثلا بحال الوقت اللي غادي يمشي من هنا للستاسيون ديال ليسانس، ولا الوقت اللي غادي يمشي من هنا للخدمه ديالو، ولا بغيتي ديماري هو كذلك نفس القضيه. كتبرك على لتحت اون، و الا بغيتي ديماري ولا صافي جبتي الدوره ديالك كيفاش زعما كتسجل الوقت، كدير ابيل دو فار. دونك اون فوا كدير ابيل دو فار كيعطيك لاب يعني ها هو بدا. دونك من بعد هنايا الا بغيتو ديزاكتيفيو لا بي اس، دونك الا بغيتو تاكتيفيو ولا ديزاكتيفيو. دي دي شنو كيعطيك؟ دي دي هو اوتي تاع دياغنوستيك ديال الدوكاتي. انا غادي نوريكم معايا اش كيخدم. الوغ فاش كتحيدو الكوسان في لي دوكاتي جداد كيكون عندكم واحد الفيش داير بحال هكا. دونك هذا اون فوا كتحيدوه كاين لوتي ديال اللي هو بحال كلي يو اس بي، كيجبد لك كلي يو اس بي، كتحطوه هنايا وكتردوه بموتور. هو كيدير الدياغنوستيك تاع الموتور، الكومبورتمون ديالو وبزاف تاع الحوايج. دونك كاينه لابليكاسيون اللي كتانستاليوها في البيسي، كتعطيكم بزاف تاع المعلومات على الموتور ديالكم. دونك من ناحيه الريزيرفوار عندكم هذا الريزيرفوار هذا تاع 15 لتر. دونك فيه 15 لتر وفيه 3 لتر تاع ريزيرف. وهذا بالنسبه للناس اللي ما يبان لهمش ولا ما غاديش يعرفوا، هذا ماشي ريزيرفوار كومبلي. الريزيرفوار كيبدا من هنا تقريبا، من هنا كيبدا الريزيرفوار حتى اللور. هنايا لقدام هنايا عندكم فلتر ديال لير ديالها، فلتر ديال لير ديالها، والريزيرفوار شاد من هنا حتى لهنا تقريبا. علاش كيقولوا مونستر حيت فاش كتكون دايره ما بين هنايا 2 و 3000 تور مينوت، اون فوا كتكسيري كيفلا كان الفيتاس كتحس بواحد الجهد كيجيبو الموتور.
بالنسبه لشي ناس اللي كيقولوا بلي هادي راه فيها تي تي سي، تي تي سي في هاد الموديل هذا ما كاينش. دونك 796 ما كاينش تي تي سي. اما دوكاتي في داك العام لان هادي بدات في 2013 دوكاتي تلقى تي تي سي ديك الساعه غير في الملتي سترادا، في ليبر موبايل ما نكذب، وفي المونستر 1022. دونك هادي ما كانش تلقى فيها تي تي سي. في لونسومبل الموتور زويون، ما عندوش بزاف العيوب كيف ما قلت لكم، من غير لابول اللي ما كايناش فيه، وهذا عادي لانها رودستر، ومن غير الجلسه ديالو بالنسبه للناس اللي كبار في الطول. مي من غير هادشي ما عندي ما نقول فيه. دونك فيه موتور حي زويون، كوبل خطير، وقت ما بغيتي الكوبل كتلقاه موجود، ولا لين تاعو زوينه، والمونوبرا هاد المونوبرا هذا قتال. انا صراحه كنفضل الماطر اللي عندهم مونوبرا بحال هذا كو الماطر اللي عندهم براوسيون دوبل. فوالا، دونك نتمنى هاد لو تيست يكون عجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو، ما تنساوش تلايكيو، وتقولوا لي في لي كومونتير اش من موتور بغيتو ندير ليه تيست هاد المره الجايه. تشاو.